السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباحكم الله بالخير يا شباب. اليوم يعني بنكون فري شوية يعني في التصوير. ف... أنا صحيت الصباح، طبعا جماعة كلهم نايمين. فقلت قعدت أفكر إيش أسوي. قلت يا ولد اركب السيارة وروح اشرب لك شوية شاي، وبعدين عين من الله خير. فخلونا أول شيء نروح نشرب لنا شاي كرك. بسم الله. اوكي، الحين يعني من المعاصر الحلوة اللي هنا في الدوحة اللي بتقدم شاي جميل هي كافيتيريا زنجبيل. انصحكم فيها صراحة، هو احلى كرك لعيونكم. اوكي، الحين شربنا شاي وعدلنا المزاج وبدت الافكار تجينا. الفكرة الاولى هي اني انا لاحظت اني انا ما عندي يعني علاق للجوال على قزاز السيارة، فقلت لازم اول شيء اروح اجيب لي علاق. اوكي، شرينا العلاق والحين ان شاء الله بنركبه عشان نصور لكم الشارع واحنا في الطريق. بعد ما شرينا العلاق وشربنا الشاي بدأت يعني الافكار تيجي. فاول شيء راح اسويه الحين اني راح اروح الصناعية واخذ لي لفة هناك على اساس نشوف ايش الاشياء اللي ممكن يعني نشتريها. فالى هناك. اوكي شباب، شرينا الاغراض من الصناعية، يعني تقريبا هاي الاشياء اللي انا محتاجها. وفي الحلقة القادمة ان شاء الله بنسوي انبوكسنج للاشياء هذه، نتفرج عليها مع بعض. شرينا الاغراض زي ما انتم شفتوا. بعضكم حيقول ليش انت مشتري كل هالاغراض جديدة وكذا. بصراحة انا يعني العدة اللي عندي يعني عندي من فترة طويلة جدا. يعني يمكن آخر مرة شريت عدة كان في 2012 2011. والحقيقة يعني من كتر المشاريع اللي سويتها ففي قطع كثيرة فقدت وصرت أشتري بالحبة يعني. والشراء بالحبة صراحة مكلف. غير كذا انه كل مرة تلاقي عندك مثلا بوكس 10 مش موجود، مفتاح 12 مش موجود، فتروح تشتريه وترجع. هاي الاشياء بتعطلك في الشغل. فانا قلت يعني بما اني فتحت قناة وكذا اني احاول يعني استكمل العدة اللي عندي، وبحيث انه لما نجي نشتغل يعني ما يكون في اشياء تعطلنا او تأخر الشغل. ويعني حاولت اني اشتري الاشياء بسعر يعني تكون نوعها جيد، على اساس انه يعني ما تغلبني. لانه انا مثلا بالنسبه للامباك رانش حاحكي لكم القصه لما نجي نعمل الانبوكسنج. ايش اللي ليش انا يعني اشتريته من نوع ماكيتا، ومع انه كان في انواع تانية ارخص يعني. فحنشوف مع بعض ان شاء الله في الحلقات. حنخصص حلقه خاصه
الانبوكسنج تبع الماكيتا امباك رانش، وحنستعرض في الحلقات القادمة إن شاء الله يعني تجهيز المعدات الخاصة بالقناة إن شاء الله. أتمنى إنه يعني تكون حلقة اليوم عجبتكم. حاولت إني أخلي دمها خفيف وما فيها رسميات، واعذروني على رداءة الصوت. يعني إن شاء الله حيكون برضو من ضمن المشاريع إني أشتري أدوات تصوير وأدوات يعني تسجيل تكون شوية يعني أنظف من اللي موجودة عندي الآن. أنا الآن بسجل بالجوال وبسجل بميكروفون يعني سعره بسيط. فإن شاء الله حنحاول يعني شوية شوية يعني نصعد بالقناة إلى مستوى الاحترافية، وهذا لن يكون إن شاء الله إلا يعني بدعمكم ويعني السبسكريبشن تبعكم والمشاركة عشان القناة تكبر ونتشجع إنه يعني نستثمر فيها بشكل يعني أفضل إن شاء الله. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم ونشوفكم قريب إن شاء الله.